ابو حبيب الصافي، هسه انت رجل معمم، رجل ديني، جابك على لعبة الاطفال مال لابوبو. حرام حرام. والنوب تفتي فتوى بلقاء تلفزيوني ما حد يدخل الجنة غير شيعة علي. زين اكو ناس اجانب، هسه عوفك سنة وشيعة، اكو ناس اجانب عندها اعمال صالحة اكثر مني ومنك، تدري؟ معقولة الله باطل على مزاجك الله؟ هاي اثنين، الثالثة المفروض انك تكون قدوة، بس انا تدري شو وقت غسلت ايدي من عندك؟ من طلعت الفيديو مال الصنم اللي على اساس عمر هو يقتل الزهرة، من قلت الامام علي التزم بوصية النبي، انا ما التزم بوصية النبي، اريد اقتل من قتل الزهرة، اذا انت ما التزمت بوصية النبي. سلمنا علي للي عممك.